تمسي ناس الشعبية، ناس الشعبية اكد لي عليها. كما راكم تشوفوا خاوتنا على كل حال، وليدات الدراوله مساكين يلعبوا في الطريق، هاكم تشوفوا على كل حال درنا معاهم ماتش عياوني، راهم يلعبوا في الطريق. ماذا بينا خاوتنا المسائل يستجبوا للنداء تاعهم ويديروا لهم غير سيكس سيكس باه يلعبوا وليداتنا هنا. هذا مكان، خلونا نكملوا الماتش. تيري تيري ناس الشعبية. السيد والي ولاية شلف مطلوب للتدخل في بلدية الدراملة. ماذا بينا السيد الولي على كل حال، انت راك فت من الفم ورحت لسيدي عبد الرحمن، ماذا بينا تروح لهم ويلاك مشغول، يلاك مشغول على كل حال، ونعذروا البرنامج تاعك. ماذا بينا تستقبل الناس من هذا البلدية، تستقبل الممثلين تاع السكان وتسمع لهم، وثقتنا فيك كبيرة على كل حال. والله يا سيدي الولي لا كي نشوفوا ولادنا يلعبوا في الطريق ما عندهمش ملعب، هذه زعما ما تدخلش للراس، ما تدخلش للراس. راهم يطالبوا في سيكس، ما قالوا لكمش ديروا لنا ملعب براقي ولا مش عارف انا ويمبلي ولا حاجة، لا سيكس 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 يلعبوا فيه، هذا مكان يلعبوا فيه وليداتنا. نتمنى ان شاء الله هذه الانشغالات ان شاء الله باذن الله تلقى اذان ساغيه. ناس الشعبية.